نتعرف على ثقافة عدد كبير من الدول، العادات والتقاليد والحضارات الحقيقة، وكمان فكرة العلاقات اللي بتربط مصر بعدد كبير من دول العالم. خلوني في البداية أرحب بزميلتي العزيزة رشا عبد الرحمن. مساء الخير يا رشا. مساء الخير يا نهاد، ومساء الخير لكل مشاهدينا. زي ما قالت نهاد، دايما في الميعاد من كل اسبوع بيكون موجود معانا مجموعه كبيره من الثقافات واللغات المختلفه، والمره دي في هذه الحلقه تحديدا هنستعرض مجموعه من عادات الزواج اللي ممكن ما تكونش يعني غير تقليديه، او ممكن تكون غريبه شويه على بعض الناس اللي عايشين في الدول العربيه، على الرغم انها قادمه ايضا من دول عربيه زي جزر القمر على سبيل المثال. في حاجه ما يسمى بالزواج الاصغر والزواج الأكبر. هنعرف أكتر حوالين كمان عدد الزواج اللي موجودة في جزر القمر، وهنعرف كمان أكتر عن عدد الزواج والمهر وطبيعة الزواج وأيام كمان، لأنه بعض الدول كمان فيها عدد من الليالي للاحتفال بالزواج في المغرب والجزائر. هنعرف أكتر كمان مع ضيفتنا في تاني فقرة عن هذا الموضوع. هنزور كمان إيطاليا، وتحديدا نظرة الدول الغربية بشكل عام، وتحديدا أوروبا وكمان الفاتيكان للعالم الإسلامي والحياة في الدول العربية بشكل عام من خلال عيون أحد المستشرقين المعاصرين، وهو السيد أو الدكتور باولو برانكا، وهو أستاذ الدراسات العربية والإسلامية بالجامعة الكاثوليكية في ميلانو في إيطاليا. هنعرف منه أكثر حوالين نظرة العالم الغربي في الوقت الحالي للدراسات الإسلامية، ولأي حد بيعرفه على العالم العربي بشكل عام، وخاصة هو جه كضيف في الفترة الأخيرة على واحدة من الجامعات المصرية وهي جامعة بورسعيد، وألقى فيها عدد من الندوات حوالين الموضوع ده. الفقرة الأولى بقى هتكون معانا عن إندونيسيا، هذا البلد الساحر، ونتعرف على تفاصيله. بما إن أنت اتكلمتي عن قصص الزواج، برضه هنتكلم عن قصص الزواج أو الشوفة. ده مفهوم اللي بداية إزاي بيتم بداية التعارف بين الزوج والزوجة، وقصص الزواج وبعض العادات والتقاليد، وكمان الطبيعة الجغرافية لبلد إندونيسيا. هنخرج لفاصل، وبعد الفاصل هنبدأ مع حضراتكم. خليكم
اهلا بحضراتكم في اولى جولاتنا النهارده في بكل اللغات، وهنتكلم عن بلد مهم جدا الحقيقه، طول الوقت بيقدم وبيضرب مثل في التسامح والتعايش بين الاديان المختلفه الحقيقه، على الرغم ان هو بلد غير او هي دوله غير عربيه، ولكن بيكون فيها اعلى نسبه مسلمين من عدد السكان في العالم، وهي اندونيسيا. اندونيسيا بلد مهم جدا، بالاضافه انها واجهه ومقصد سياحي هام في شرق اسيا. طبعا بتقع دولة أندونيسيا في جنوب شرق آسيا، وبتضم 17508 جزيرة، وهي رابع دولة من حيث عدد السكان، وأكبر عدد سكان في العالم من المسلمين. طبعا عاصمة البلاد جاكرتا، وبيشترك البلد بحدود برية مع بابوا غينيا الجديدة وتيمور الشرقية وماليزيا. كمان الاقتصاد الاندونيسي هو الثامن عشر عالميا من حيث الناتج المحلي والإجمالي، والخامس عشر من حيث القوة الشرائية. بنكمل طبعا كلامنا عن إندونيسيا. هي بتتعدد بثقافات وأديان كثيرة، وقلنا ان هي بتقدم لينا نموذج رائع الحقيقه في التسامح والتعايش في بين الاديان المختلفه، وقلنا طبعا انه بيوجد بها اكبر نسبه مسلمين في العالم، وبتجمع اندونيسيا بين الثقافه الاسيويه والثقافه الاسلاميه. وبجانب تنوعها الثقافي فهي تتمتع بمعالم ثقافيه وسياحيه كثيره، والمجتمعات الاندونيسيه متفتحه والحقيقه متعايشه ومتسامحه تجاه الأديان المختلفة، وكذلك العادات والتقاليد والأعراس وحفلات الزفاف في إندونيسيا بتعد مدخل رائع للعادات والتقاليد المختلفة. كمان العادات المرتبطة بين الطقوس وبين الزواج، الحقيقة عادات الزواج في إندونيسيا هنتكلم عنها. وكمان زي ما قلنا إنه إندونيسيا بتعتبر واجهة ومقصد سياحي هام، وبتحظى بمكانة فريدة على خريطة السياحة العالمية، إلا أنها كمان بتزخر بالمناظر الطبيعية الخلابة زي البراكين المثيرة جدا، وكمان المعابد العريقة. وبتضم أندونيسيا أكثر من 17500 جزيرة، أكبرهم جزيرة سومطرة. وبيؤكد خبراء السياحة في أندونيسيا أن رحلة القطار بتعتبر الأفضل لاكتشاف جزيرة جاوا. كمان يمكن أن تمتد رحلة التنقل بين شرق الجزيرة وغربها إلى عدة أيام، اعتمادا على الحالة المزاجية للسياح. وكمان بتعتبر هذه الجزيرة هي الأكثر الجزر الإندونيسية كثافة بالسكان. زي ما قلنا في بداية الفقرة إنه إندونيسيا بلد الحقيقة طول الوقت بيقدم نموذج رائع للتعايش والتسامح بين الأديان المختلفة. هنخرج دلوقتي لفاصل، وبعد الفاصل هنرجع نتكلم عن العادات المرتبطة بالزواج في إندونيسيا. خليكم معنا. جمهورية إندونيسيا هي دولة تقع في جنوب شرق آسيا، تضم 17508 جزر، ويبلغ عدد سكانها حوالي 238 مليون شخص، غالبيتهم من المسلمين الذين يشكلون 87% من السكان، وهو ما يجعلها رابع أكبر دولة من حيث عدد السكان، كما أنها أكبر بلد ذو غالبية سكانية مسلمة. وتعد جاوا التي يعيش عليها أكثر من نصف سكان البلاد أكبر جزيرة مأهولة بالسكان في العالم. عاصمة البلاد هي مدينة جاكرتا، وإندونيسيا هي أحد الأعضاء المؤسسين للآسيان.
الاقتصاد الإندونيسي هو الثامن عشر عالميا من حيث الناتج المحلي الإجمالي، والخامس عشر من حيث القوة الشرائية. تضم بين ربوعها أرخبيلا يحوي أكثر من 13 ألف جزيرة بركانية مجاورة لبعضها، كل جزيرة عالم قائم بذاته، يزخر بمجموعات بشرية مختلفة الأجناس والثقافات، تتحدث نحو 300 لغة، لكنها تتوحد في لغة البلاد الرسمية. إندونيسيا أكثر منطقة في العالم عرضة للزلازل، لكونها تقع ضمن حزام النار في المحيط الهادئ، وهي حلقة نشطة زلزاليا وبركانيا. مساحتها ومناخها الاستوائي والجغرافيا الأرضية ثاني أعلى مستوى للتنوع البيولوجي في العالم بعد البرازيل. يوجد بها مئات الجوامع التي تجمع في عمارتها وهندستها فنون جنوب شرق آسيا مع اللمسات العربية الواضحة. تأثرت الثقافة الإندونيسية بالثقافة الأوروبية والمالايوية والصينية والعربية والهندية، وتشتمل على 300 مجموعة عرقية، كل منها له لغته الخاصة ولهجته المميزة، وتعد اللغة الأندونيسية هي اللغة الرسمية. لسه مكملين كلامنا عن دولة مهمة جدا في جنوب شرق آسيا وهي إندونيسيا. وزي ما قلنا قبل الفاصل إنه الحقيقة إندونيسيا على الرغم إنها دولة غير عربية ولكن فيها أكبر نسبة مسلمين في العالم، وهي طول الوقت بتقدم مثل يحتذى به في فكرة التعايش بين الأديان. كمان خلينا نقول إنه إندونيسيا من أكتر الدول في العالم اللي بتتعرض لبعض الظواهر الطبيعية زي الزلازل والبراكين بشكل كبير. خلينا في الجزء ده نتكلم عن طبيعة وجغرافيا إندونيسيا. زي ما قلنا إن في عدد كبير جدا من الجزر. هتكلم دلوقتي عن جزيرة جاوا أو جاوا، هي الأكثر شهرة في إندونيسيا، رقم 13 على مستوى العالم من حيث كبر مساحتها. أما طبعا العاصمة الإندونيسية جاكرتا بتحتوي على العديد من المزارات السياحية الجميلة والممتعة، بتعتبر همزة الوصل بين الثقافات الوطنية والدولية. كمان جزيرة سومطرة وهي ثالث الجزر الإندونيسية من حيث المساحة،
وبتحتل المرتبة السادسة بين أكبر الجزر في العالم، وبتأتي شهرتها من أن سكانها بيتكلموا أكتر من 200 لهجة، وبتتميز بيوتها البيوت الشعبية القديمة وأسطحها اللي بتشبه إلى حد كبير في شكلها سرج الحصان، بينما أسطحها المائلة إلى الأعلى بتأخذ شكل قرون الجاموس. طبعا دي الجزيرة دي غنية بالثروات الطبيعية وبتشتهر بالطبيعة والجبال الخلابة، وده حال إندونيسيا طبعا في كل مكان. هنخرج لفاصل وبعد الفاصل لسه مكملين كلامنا، خليكم معانا. جميل جدا اننا نتعرف على ثقافة عدد كبير من دول العالم والطبيعة الجغرافية والخريطة السياحية لعدد من البلدان، واحنا النهاردة بنتكلم عن اندونيسيا، بلد مهم جدا الحقيقة في جنوب شرق اسيا، وطول الوقت بنقول انه اندونيسيا بتعتبر وجهة سياحية هامة جدا. يمكن كانت قبل الظروف كمان كورونا كانت عدد كبير من الناس طول الوقت لما بيفكروا ان هم يقضوا شهر العسل او حتى يروحوا لجولة سياحية في اسيا، بتكون اول بلد بتيجي دايما على بالهم وهي اندونيسيا. زي ما قلنا احنا اتكلمنا عن عدد كبير من الجزر في اندونيسيا، ولكن في الجزء ده هنتكلم عن مدينه مهمه جدا جدا او جزيره مهمه وهي بالي. على الرغم من ان العاصمه هي جاكرتا، ولكن بالي طبعا مش هي العاصمه، الا انها بتعد من اشهر مدن اندونيسيا للسياحه، كما انها واحده من اجمل جزر العالم، وبتحتوي مقاطعه بالي بوجه عام على العديد من الجزر، وبتبعد عن العاصمة جاكرتا حوالي ساعتين بالطائرة، وبتحتوي على عدد كبير من المناظر الطبيعية المتنوعة زي التلال والجبال والسواحل الوعرة والشواطئ الرملية، كمان مزارع الأرز الخلابة والتلال البركانية، مما جعلها بتفوز بعدة جوائز لكونها إحدى أكثر الجزر اللي بيسافر ليها الناس عند السياحة في إندونيسيا خصوصا والعالم عموما. وبيوجد العديد من الأنشطة الترفيهية اللي يمكن ممارستها في جزيرة بالي زي السباحة والدايفنج أو الغطس على شواطئها، ومشاهدة الشعب المرجانية وركوب الأمواج والذهاب إلى الشلالات والبحيرات وركوب السفن والقوارب الصغيرة. وطبعا من أهم الأماكن في بالي الحديقة الوطنية ولعب الجولف. يمكن شوية بنكون عايزين نتعرف على التفاصيل الخاصة بالمطبخ الاندونيسي. هنروح لفاصل نشوف بعض التفاصيل الخاصة بالأكلات في اندونيسيا، وبما اننا اتكلمنا عن الأرز فأكيد هو طبعا من أهم الأكلات. هنتعرف على تفاصيل أكتر عن المطبخ الاندونيسي ونرجع تاني نكمل كلامنا، خليكم معانا.
ده كان فاصل استعرضنا فيه جزء من المطبخ الاندونيسي، وطبعا هي اكلات شهيه جدا جدا، لانه زي ما قلنا كل دول جنوب شرق اسيا متاثره الى حد كبير بفكره بعض المحاصيل اللي هم بيعتمدوا عليها بالاساس في الزراعه. احنا عايزين نرجع نكمل كلامنا شويه عن بعض الجزر في اندونيسيا، وفكره انه هي بلد او هي موطن للعديد من الثقافات القديمه المتاصله، لانها تاثرت بالجزر عبر تاريخها لقرون طويله الحقيقه، وتاثرت بعدد كبير من الثقافات زي الثقافه الصينيه والهنديه والعربيه والاوروبيه. كمان تاثرت بالثقافات الرائجه عالميا وبالسفر الدولي وبشبكه الانترنت. لكن هذه العادات والثقافات امتصها اهل الجزر ودمجوها علشان بعد كده يندمجوا معاها وينتجوا ثقافه وابداعات اندونيسيه فريده لا توجد في غيرها من دول العالم. وكمان زي ما قلنا في بدايه الفقره انه اندونيسيا من اكثر الدول في العالم العرضه للزلازل، كونها طبعا بتقع ضمن حزام النار في المحيط الهادي. مش بس كده، كمان هي حلقة نشطة زلزاليا وبركانيا، ورغم التهديدات الكبيرة اللي بتشكلها زيارة أو زيادة البراكين، فإنها بتمتاز بمناظر بديعة للغاية، وبتعد زي ما قلنا في بداية الفقرة من الوجهات السياحية اللي بتلقى رواج كبير في دول العالم. وكمان بيتم طبعا استغلال هذه الموارد الطبيعية الجميلة والمناظر الخلابة في اندونيسيا علشان يقدروا ان هم يروجوا لفكره السياحه، وانها تكون مقصد سياحي ووجهه سياحيه هامه جدا لاي حد بيفكر ان هو يستمتع بجمال وطبيعه هذا البلد الهام. هنخرج لفاصل عن بعض العادات في دولة المغرب، وبعد الفاصل هتكون الحقيقة معاكم الزميلة رشا عبد الرحمن، وهنتكلم عن بعض العادات الخاصة بالزواج في بعض الدول العربية زي المغرب. خليكم معنا.
اهلا بكم مشاهدينا من جديد. وصلنا لاول فقره حواريه موجوده معنا النهارده، وهنتكلم اكتر حوالين المراه في افريقيا بشكل عام. افريقيا غنيه جدا من حيث التنوع الثقافي، ويمكن لحد النهارده مش كل ده مسجل.